ما بين نص مترو الى حتى 7 المترو العمق ديال البحيره. والشواطئ ديالها اللي كتلاحظوا الاخوان، هذاك الشاطئ اللي محاط بها لا جميلة جدا. دابا الناس اللي في الناظور كيبان لهم غير البحر، ما كيشوفوش هاد الشريط الساحلي اللي حاجب البحر الابيض المتوسط. يعني من مدينة الناظور باش تخرج البحر الابيض المتوسط 7 كيلومتر، يعني واحد المساحة ديالها كبيرة جدا. وشوفوا قدام السفن، يعني ديك الجاطيله سما. اما الميناء ديال الميناء اركمان. المهم تحياتي للناس ديال الناظور، الناس ديال الريف كاملين، تحياتي لكم جميعا. المهم مارتشيكا يعني وفيها محمية ديال الطيور، كاين واحد المحميه ديال الطيور هنا بزاف، هنا دابا خدامين كيخدموا عليها.